لا خليتني يا قال لي تجنيتي هي بالراقص لاباس داري الله اكبر يجا راني غنضرت الحكمه رغصه لحدتي نرت لي غير المدينه لا خديجه ريا كواسوك الويا الفلاني كوراني اللي تفوت انا زيرتني وعليه لاله خديجه لقيتي له تبكوتي ساعه كنت تسلى نفكي انا دا سوري سلا اللي غتسلى سي خصها باش نسلى ما نولي زرينين سلي هو اللي راكي سلا ودوا اللي راكي سطا عاودي غصل الشوق انا زيت الغصه عمرها تسكتي ورا العقل ورا غير الشيطان مش كاين خصيتو في كاع قولي سليتيها وانا غدي في الغدارنا غاري لكم من مدينتي قوايا ماما حالتي بلا ما يقدرنا في التقوى اللي دارتي غير نوال ورا تبقى شيوري يمكن يا منى هموري كنقم صبرا ولا الزرع كنت بليبه قلت مغربي كلامي بيه بلا نكي يمكن محمد يغن غلا يغنكر راه بدا سوين هيما ما من خير نسكر انفكو تا مكريستاد اللي لا نقرا يدارنا غتسلطا يا منى يسير يمكن ندير الكيدين همر السرعيلي ولي انت هل الكيدين خاصة غا محمد خير اللي لا نقراتنا انا ما غدورا كفني زورا نسولهن وزا انت يا منى خيرين خصها تتروس جري نسول الزر وما تسفسي ولا الزر نوكل بالاجاج بصميت تسمدو بيه نيتين ولاتين صفا ويمكن ربا داغي خير أوك من مرقي هذا دوريا في واش اللي جنوب بسم الله ربي كسا مرا ديسكا تصورت ورا كله يجرو بك اما زعما غدارها ماني غيلا وتصلى ولا اني راسي السكل غير تصلى ماني غيلا والله راه حرقه اختصاص صغير كتبي سي حكسينو انت نورس كي غلعيبي غدا كما ما كي غلعيب لي في المناير فرطويه هاد لي التينين طغط لي سي خيوري عندها لي موريز نواما نسا تسا دونا يزربن راني طرق بدلان ملايس ندرقو كطيب لاباس داري توصلت البحر غينلوحني دارنينو هاريتا كنت الضنديوين كمي غميت فكون إلا حيماني كنت مزيرتينو كلك نبران جيتي إلا حكو يسلماني رو وانا ماني ممكن راهي غاقايونو دايزلي رزما كانت شو وانا الضغيطة هو يجا ودارنا بلا تصبر اما زنزاد اللي غلا غير كدايبا وصلت سنة السيكي سوا نصح ولا ما كليت مازن دوفقان ورقي السنت غادي خشن غادي فوتي والله انك مالا خديجة السل فيها انا رجفتو واه ماني زاد ريت غيلا لا رسول غيت سكارت بلاصتي نورسول في اللي قرمدنا دما توا دراير ضيسو داير زنتي فلات نتقميت يغزان قمالي ماني جات موت هاد تو كان سكرامي الدنيا بلا عيشة غيرات هوان كيعتي تقمينوتي المتبع يزهلنا يتحتى الجد تشكيت من داري بس تدنداوي على بريس نتقمينو مانا فلا هاك الصبح ربي سنغي سقيتي ليش الخير تسكرت الخير ورسامحة غي ولي يجلانتو درتينو ولا اني والله باباس كاد لي سنقارت ما زيرتينو اريخ تنقارت درت
والو حقا اللي غنشطي الناس تير ديك يوسفها نتبع عليها على خديجة عندك درا هو ضروري تبالو معاك. دابا خديجة اللي سما الماس اللي تني كان دابا سكاتا وريح تقمي واش كدا دارك الشكا ما تفتح الباليزات الزمن ما يصحيش نحن الباليزان هادي سمير بيت خديجة إنا قالنا الناس لحي الباليزانة وصلنا غير تيوسيني بكام. سبحانك ربي العظيم زين كملي زين ديالنا تسواكم ميت هو فلتو تجمعي هكا هو يهضر بابا هادي راه تيخ تجمع لنا غير ياكل شكيت خلينا نكوي جغرمية وهو يا ربي مكيوشكي حتى أنا دور الزر غدلم حتى أنا غنيتني سما تسكرت هذا كورلك من الأخبار جدرمية أشكو حتى غير لي يفتن غير الباليزة يهناني تقيس الحال ياكل كل أنا نقيسوني القرابي وهو يا ربي يهدوني اللي الصحفة تقيس لنا زيد هيدي يغدي ربي شكيت خانيان ميتيدي واخا راكم يستهنا ربي. عمر وعمر نعم بابا ياكل كل ذكية ردي الدكان إلا دازوسين الباليزات وهو يا بابا مكيهان كاين صدار غاس عاد مخاط هنوصل ودي صدار هاتي النانيين هي ونحن خديجة غدوارو واه بابا ماداك زين انا ايتو دوار يجوسين الباليزات وقول ديستي تفارك انا بين غندين يستند بغا ديسين الباليزان هاتي راه الديبان واخا اللي عدا غدوا كان هو بابا هاكي ديز باين ربي غمن ولا يقوم امين وي زيد لحقي مني واخا بابا الدوار بشفاء كده واش انا غندير كيجي وانا جايسهم غاد كانني غير شريت الرات هو كان اللي تسمع مكيف قبيل عاتني وقلت البالي جايه واخي ما بديت شاورتي غير قلت البالي جايه يتبع جايونو كان قريب نو شريت الرات هو كان عاتني وتنتريت هي الناس جياد لك مصورين راه البالي جايه واشا ورات غاد يهدو في قريب ماذا يقول لك شو تقول شوف هاتين كده ايه الشغل غريبة سويتي حيلا كي سريت سنورة والحرماحة صفيت ولا خديجة يعني يدعو ما تجنبي هذيك الدنيا وخدمة نفس كاع يا واش ولا تسلح يلا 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 تبدا سير البالي ثاني اللي غلات يلا سير بيت يلا يلا عمر هو لا بس تيجي اي يا تنفس لم زلا هذا القياس لهذا واش اويد ما يتزوج تويدي حتى
يزيد كنت زايد ها؟ كأني فلوس كعب دواء وردي ترك بالروح وزيدون كي تونينا تسكرت يا سادي يكرهو بنادم نغدي غيرة واخا تضبيب ثاني مادم تورين تورينا يا وري قاجموس عاد واش عاد يكر الباريزال اللي غادي يسمى غادا الصباح هاي يودي يسلموس تنمير كيف اللي غيدي تروح البالي زانو اواش باين صدر في ولا تيوكر اما ملاتي سترتو فيت اي انا تاهتني لك كي قاعد تيوكر ما خدني فين نكونوا الزرع غد المخطين انا رزريك سوالينو ورا لا سكر سوكا يلا يلا هنتي تبارك واخا يا سيدك لا قاعد لا الخضره بالله أزونا وداني أنا قلبي لا بس بالله أيا ماني ويسوم غاري تكرنس لموس في قصة وغني نلاقي الحال والله وداني لم تدست الفكير وكوتا يويسوم غاري موت غيلا واه يعني تتفك أنا بالله يا كي غالي هيك سنة على زرت لهم مستقيمين وراه تبدا ترى بنسون وال ويا ترسل غير وغاري زري وشنا وداني يرزمي يويسوم غاري يرول وين عليه من الحال ورقبه ريوشنا وبالريان يتفاصل في طفيت جاس بعدا كري سفر انت بعدا برانس يبان يطفى سفر اما نكاب راينو الا نغوب نسول تراو سفر ولا في دواء لا براني كي جا حتى كي ورجعو تزري غد ما كرامي انا كنت نموت ويا بالله هاني كيولد غيان ولا يوتي وطاقة براين تاريخ الضاد ديال لماس الجنويني الغلان اسمك ايه يسهل لك مرات كيخفن إلا هان كرندي ولا ماذا كيما تايرو تلا بالله ولا كيمان ولا كيغزل ورتا تزرع إما تايري تلا ولا حريك مسغيك هادي حرة زود ولا متيجة نهاركم الطاقيو يسهل الحال او الصندوق ما قال الحال وراه تحتاج مالك التينير خاصك استيقن راه كرا ما تسكن هكا غيدور ضم الطاقيو هكا غاك وين يمازون غيك اللي وين يجا مرة كيني غاني كنظر شو داري ما تسكن لا داري في الحل ولكن يختصر بس تسكن انت تيصدر لك كيتسمون كي ديالنا هذا هو التمييز
لحين يقمني هو قدام الزغن كذا السلات ولا نحاول الحال وديا والو يما بدي كله في الله صحتينا وإلا فلان يعرف ربي ولا الصغر والو زايدة إنني عمر الديمون الشريفة بيزر ميام مخلي رسلو غدا سنو غدا الدرس يسكت إلى الحز وهي يما أدري غنتي الحز زايدين يا ساد الديمون الشريفة بيزر ميام سيرة خديجة للناس سيرة خديجة للناس ترخلي ربي كلش ما هي السبب للمشاكل هاد اللي غلا بلا ما جا ترى ما توري السونيا اش كيبغى حتى جاي كيدوالي إني غير تسقط غير تلقى انا ميتو ورد والو هو اللي نطوم يسقطهاش لا بلا يسني على زداوش مولاي البشير لا تحفر في الدنيا كما عمر يصغني لا ماني زراعتي الثاني تدينا زايد هاو تشري واسمسكات هذا الفلوسات ذكر ابو حمد اواه يسكر مشكا تودي كانوا غرون كنت انا يا نقي من الزيقه يجي هما دور الشد وانا لا يا راه الشد وانا تلي هذا لا يطوي ماني لا تسوي لنا الشتا قالت غرون ما سودري ايه واخا يا ميت مزيده يا ميت مزيده عندك هذا التلفزه هاي بسم الله عزيز الشيخ بسم الله بسم الله هاتي دير بالك تجي اختنا ربي اويدي زيد الذكرى البخور كثيرا نترك هنا اساسا مخر واخا ربا سيدي الشيخ راكم تبداو من هنا واش كانت بروفات ديالك هذا عمر هما هذاك اللي غاود داز يشري يلقى مول تا والو اللي غدوي ترزق صباحا نفتي غير الحالات اللي غادي يسمو قول غيلا بسم الله صافي كتروح تتمشي فيها السيدي سميت محمد بن فاطمة فاس العادور ديال 60 ريال الموت يميل تغداد يختاري تاع على راه تمت واش غنسني تيجا الحال سيدي او يختار نتا فروق تاع التجيب اني قنتي تاع سميت محمد بن فاطمة يغسي سير تاعي اني راه تمت يكون سيدي كل ما ساخني ترتنسفر مرا غير تجي تفروخ إلي شري زعما ولي كاو سفر هذه المسا تجي بلا كل اتهالا عديتو راه تصوهي نتا عمر يختريتو لك ما كتجي سكت مساكنير يغورتري تاج تسطغي هاد تمت كسيدي غير الا يزيد غنا ما خمدتي سيدي اللي حكيت على محمد الواسيو كان الناس توزن هو سير فتي عطيتي زين تزلي تاعها خاص ندخل لك ربا سفر اديو ربي الشفا يلا ما تيموت الشريف واخا يلا هالشري بسم الله يا
لا اله محمد ومحمد عناني ما داك ما فلاكي القران زراك غصار في الجيش إلي إستلا فين غمس لي القراني كان سنتيني دا محمد عندك كيكرين غمس التلفزيون وجالس نتفرج مكي ساقسي غير فكرة الهواد وماري ودوا التلفزيون فاك ساورة يغمس لي القران غصة غدوارات كان كرين غمس واسم دوي حنا أخبار يقدر كي لا كلام كاين تينيت ورا ديتا من غاتني عمر يقبس وقت على غيامنا هذا هو التينيت هي الشركة السوفاسيون والنس السوفا ولا وينز من الدور انت اللي مالي عمر يا من ورا الجيب وخصيتو تهلا وسالم تهلا الكيديس هو عطيه فرق هذا استغراب نص غير بنيت وصل داري ما تسكر الزواري مستغرب نص سلا واسلي بالي سند من الدين لو الشريف ضربة بنياها او عمر يخصاد داوي الاخبار ديالنا يسدو ليه والو يصغر في حريمين يدوى الشاد الشريف او لي بلي يضرب ربي يستاهلي انا محمدية غمكي ورف محمد بن فاطمة الزواج اللي هي نغتمي الترواسن كون كانوا تيساكي كيسكتو نولينو اي الجا اللي ديت السروال ختمه زيرتي صنايع الاخر كعجيبه راه مطفى الوقتيات حتى تي من سيتات اللي تنسيت توش كادين اي صحان صافي تكيتي اللي تلمدينت تنميرك ابراهيم هاد المرة درت كي اللي يدي ونسلم دين ورستي لك الجوكا سولف هي الجا هاتي السنغيس ديال مستوى على الفوت ولاني هاتي زون تنيكي زون تكمل زريت حلا فاطمه نعم لك جالس تقاول تدي تشكيلنا يعني لك قرود يصغيرين نقيسو رتما اودي غير شتا جماعتان هاني انتي فوق انتي كميز غير كتكراسي جروس ولدوكا والله نكسن غير الجسر ديتا منتي غنملي غني يجرى نغدوه ايوا ساولها هي راك تسلى قلت لك من الخلق دا فاطمه غتكمل فواق النوى غير اللي غير خاصان اللي غنيو الريغ اقولي دواش لا ديال الجنان نسولك شيما ايوا ما خديسن وتنيجي وتعقل غير من السبيطار سول ما قالنا موكريس دور غنقيس منا وسان قلت ليه تباخ خاكو دا نسول سبر غدار فاطمه إما لا في غتي نسول ديس الله كي هالنور قيتي غا مالحال دغيلا زدغا غدار يا تمغات وريخ الصوال الحمد لله اما لا قبرنا فاطمه انا رسولت الله اودي كي هالفاطمه وراس تسول زرا كي غاس لي دار صفرا الحصول هانتي زين ما غفتوها اكيد ربي ماني تغاولت هاتي داريت المدام التنير وتم كملت جماعات او السما تسكر لا اللي كانتي زياد غسكا كتسكتي لما قرب غير نكمل في الجماعه يلا اكيد ربي جلال القيا هاتي ذا الشريف نرجع العفو وفوسنا بالداري وقال لنا سيري غادا نبني على القيا ولكن يا عمر في الوقت هذه القرامات تجي يخصك تساعي محمد بن فاطمه وها سيدي راه خدني كيقول على اسم محمد راه تمت تريدي ذاك اللي تساعي محمد هذا لاله القيا اللي عاود على حساب الفروقات تخدمين افرض الناس تجي الكسيتان ولا يحمي محمد بن فاطمه ولا الناس يمان ولا يزرع انا كتخصك فيه الكلام يا نيرنا وكان غير النيرون نايسن ويا سيدي شري يمكن هاني الناس عاودني دار نسكت انزل حاجه لاله القيا بخرجي سيلين اديو ربي الشفاء بسم الله الشريف يرحم ربي الوالدين أوا يلا زيد شي بسم الله يلا بسم الله غزل غزل يمنا هي اللي شفتو غدا بالفريق اخر هذا مخر الحزه ديالي فاش الشريف يختفي تتجي انا
راسي تلقي الحزن بوتك كاسنا. أزل إبراهيم ما نبغي تليتيجا نقول غير تماطوط هايتو فيتي يلاه واش كاين غنحط حتى اللي دار ليه بسيس كسيدي تجا ملي غاصات غتزرغوا اللي راه داش لك اختي درتينا يغتي ما ربي يا مرسس هاد كتاشكي لنا دار خالي نفتو دارس باش هاكم زرتو لا كمل ولا حتى اختي اللي دارت كرختا ورين تقمي عاوده غاس كله ما يجراك تنيها البلاد ما النور يطاف الثمن اللي غيرك مسولي تاعي اللي يكون ديري تزرع وهي يجا اجي تلكرا وسيادني غاصادرو في ناس تعول وك ابراهيم تيدي ستريت عيط نرقت تناز عيطنا ما يسماني ديت كيف لكن اللي غاص غير نديك مونو واني مرزق غوفوسيني ورا دارس نكشين حشو ما دارش نفتوسي فاس زوانين هادو التيتي زلتات كتكاع ورتي الزيوزي غاستيويت ولا غاسرتيويت هاي صحان غير نكمل تيسفون اسكن على كيدا كورتنا هاتي هو اني قاس قرم ولا كرا هو يلا عيطو زيد دور الحبابي بسم الله غير لا تسالي كاش كان لا السمية سكات عيفت غير كذا وحده واخا غير زيد لا يمكن يسخر ما يتكلم لها غاصك ما تقول غير ماني غاص نضحك كنت مهارين في الجماعة شوف زعما وقت هي غتبقى ورا المقطع بسم الله زراك ما وراك تفيت تيوغا يونا هاي هاي الكرة يمين سوش كيدي السكر هذاك سوز زايد غير الكاس هاي قد يا واد لك يا عرساني يا غمقين حريقنا حتى
الجا. اسير ابراهيم ما نقول غير تني تاكل غير تما قلت سير فيا انا ارتزاغ من اللي غد نكرح غير ولا مكليت يلاه واش كيغد هاود ابراهيم ما نسري تا ملي سرق كسر زرق الساعه الصلي ري هاك مزرق وين عتيت ليت غير منها غنا كلشي كير هاتورا ديال جيني دواشا اللي تلقى فاطمه غير من ندخلوا داك مزرق يدوشان اتيكي لي دارسني وين ابراهيم سل زعما ورنا كي كتا مغيسرك سكرت غير كاع حتى كيجا ورن انت مغيسرة تقول لي كرو غي كان زريت فلاتو صباح سن لي كان فاطمه ورن قيت مغيسرة تغدر تقنيت زبره الناس مزاد ارد كسل تقولون الحصول الجي ما يزري ارد تخميمه ديك اللي قدام حاولنا لي بني تيجا يصحى كيهان بيدا وكنسولفوا علينو تيزينا فريتا نفتو دارينا نفتو دارت هادي كيحفظ ربا ابراهيم ما كيسلو غير تصدر كديت فوت واخا كله يجرى ما يجرى كيوراكم في الغايجه ولا صدار غاز اردا غد سنكيري الموت ويني وريك تنيت يعني غد زدارت كي غير اللي غدار يتمغار راه السكر خطورين تقمي يجا هاتي خصها غنتال يعني ما نقول انت اش كنت تزرينا المهم يا نغوص انا بختي من ربي ما ربي بعض الجاهية في دينية البيضون حتى علاش التي تأتلزن وإذا بالله أنا الجنينات ورجل بيقول لي سنيكي ما احتاج إلا بيغنز والناس يظهر بيغني زندب دوي بخوش الجايلات هكا ويهضر فيك هذا من الجنينة كيفيلا إيه إلا يا المسألة يضل مستيقا يا بيه لما يتسن ما يفاك كذا نبنولان كيستوكين أخنا تسكرني بنبجات نفكار تستوكين أوازد وانا في إيرانا في التي تأتى عيش معك إيه وكتا جالت مرتين ولكن فكر تستوكين باسكي سنت هاد نفكر تغرسي واليوم يداك ورام تفاريات غصلي اللي تدواش اللي رانا دارين دارين تسمى أي دارين أولا غير كانت تجانت مغاري وديستي سنت مازيد وانا وكان سجي تقول تجري التعويل تنتيجن ديستيزن مازيد تستنتاجر صدق صغير وصلي ريو كان يختار الزغصة ما فتي ذاك الكلمة وما نكسب الدفع فوقيين باش كازمزاد يقول الدفعات فوقيين وليلا ما كيفكو هي دير بتاع الفكرانية راه تايلينا خوريزيك صباح ولا تاكل كي ولا كتغبلا وانا فلاتي تاتا وانا يوري سلام وريك صد والو اشكون الرياضة بالاخلاق ولا بقى ايه ما فهمت على يمكن ياكل هادي اوهو كي يسرك هلي نغزا ودي يسرك التفر واقع ايه ماتي ماتا سيكوريك اليوم غاد وكاد الشطاكوراي يخدع حدثني هي لا داريت الحي يقدر تسكت
هذاك المال راه يسمو ديالنا عندهم كلا ولا من غير سرافيلي اللي غاك الحلف من الدوره ديال الزرطه السيسكين عن عمر راه كيتيكين هذا كيف كايننا اداش كيسوم غير سيدي تلي حتى على غسيامنا زرع جاي جور السويت شرا نختارين الجاكيت لا انا زور سماتيني او دي غير زين مزيانك في الكيمه هذا كاين غاكو دان تاع الثلاثه خضار عين جايو داك غمنا وثاني ما داكتي والله سيدي دابا حيت الدوره تعملها بلا تيمين التومات من طول الغدر لا يكره بينس أول غزوري لك عمر هذيك الزمان ودرنا غابلا من وين كيدير وقلت محمد هذا كمرون وغريرة أنت لاباس كاع الزهر انا ولد زماني تخطط في السلسو
كنضرب في ساعه انا في تسكر المدينه نعيش زيد كله ميدين انا فاش درت تنروح ليلى بني كما تسوي تقولوا ليلى ولكن خاصه يزور ويغيهدونينا هو زاد لك من يهدي مني انا في تورا بديت نصغي شويه هذه يستني هو الناس سنيت محمد سكر واسنا سكات كنصبر كيهضرش كوانير ازكي صار ذكر الفلوس وكنا نفتو سولك نغسل ان شاء الله يعطينا الخير